عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم عبد الرحيم فراح من قناة عربي جيمز. طبعا يا شباب عندنا الوضع بالاردن مزري متفجر، يعني دمار والله، ولا عارفين بدها تشتي بدها تتلج، مش عارفين الجو يا زلمة طلع. هسه بدي اورجيكم عنا بالحارة، بدي اورجيكم حارتنا المتواضعة، بدي اورجيكم كيف الجو فيها ولفحات وقصص وانسى. هسه بدي اورجيكم. طبعا يا شباب قبل ما اصور بتمنى منكم تزيدوا الاشتراكات. طبعا انا هسه 24 اشتراك، كانوا 25 وبنقصوا، انا شايف بيزيدوش، وكل فيديو بنزله 5 مشاهدات وست مشاهدات، بزبطش معي هذا الحكي. طبعا يا شباب انا بترجاكم، يعني انتوا حبايبي زمالكم، يزيدوا الاشتراكات عندي ماشي، وشاهدوا فيديوهاتي اول باول يا زلمه، عرض النور يا زلمه، يلا ماشي، يلا هيني بقول لكم يا شباب. هسه اسمعوا قبل ما بدي اصور الحارة عندنا. طبعا انا مظبط الوضع، يعني هي النت، هي النت عشان نزيد الاشتراكات يا شباب، زيدوا الاشتراكات. ايش اقول لكم انا مش عارف، بشوف شباب بتنزل فيديوهات بايخة وبتجيب لها 3000 مليون مشترك وبتجيب لها قصص وحكايات ومش عارف انا، بتجيب لها مشاهدات. طب انا اللي بنزل وبتعب والتفحت برا وما فيش شيء، خلص والله قهرتوني يا شباب. يلا بس ما علينا، بضلكم حبايبنا يا زلمه. هسه بدي اورجيكم حارتنا، حارتنا يعني متواضعة وحلوة يعني. ماشي شباب، هسه بدنا نطلع برا. طبعا يا شباب هسه بدنا نطلع احنا برا. ايش عبيت؟ شو بتسوي؟ طبعا يا شباب اول ما طلعنا هيو حبيبنا محمد، ايش قلبي زلمت يا غالي والله حبيبي. هسه شباب بدنا نصور مع محمد، اول ما جا بدنا نصور فيديوهات ننزلها على اليوتيوب يا زلمه. ليش؟ ايش عامل قناة؟ عامل قناة، بدنا نزيد الاشتراكات. طبعا لفحات برا شايفين كيف؟ شباب زيدوا الاشتراكات حبيبي، زيدوا الاشتراكات والمشاهدات قول لهم. ان شاء الله ان شاء الله انا بدي ادخل معاكم كمان. هيو مشترك، بده يصير مشترك كمان. شايفين ما احسن. يلا امشي امشي يا محمد، تعال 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 ندخل عند عم بسام نشوفه. ايش عم بسام؟ السلام عليكم. هيا هيا ازنخ واحد بالحارة، ازنخ واحد بالحارة. من مزنخوه؟ بس دقيقة هاي كف مني بقى. لا لا خلص حرام بدنا برد. طبعا شفنا الكبارة تبع الحارة عم بسام. الله يحييك. اسمعوا شباب، شباب هذا بيكون عمي انا، عمو، وهذا زلمتي اكثر واحد بالعالم، وهي حمزة. تعال ايش حمزة؟ عم بسام. كيف حالك؟ حبيبنا عم بسام، قول لهم كلمة. الله يعطيكم العافية يا شباب. قول لهم خليهم يزيدوا الاشتراكات. ان شاء الله بيزيدوا الاشتراكات وتطلع عليها القناة تبعتك، وبتكون ان شاء الله من انجح القنوات. هاي حمزة. طبعا شاب عامل حاله هامل، بس نورجيك نطلع صورتك ولا لا؟ لا خلص بدوش، بلاش يتضايق، خلص. هامل طار ترى هذا الشاب. تعال شوفوا ضرب ابراهيم. طبعا هاي حارات، هاي شايفين كيف؟ شايفين كيف الحارة؟ وهي الهامل. هي هذا الهامل طلعناه هسه. هيو. طبعا شباب بدنا اضاءة زي العالم عشان الدنيا صارت بدها تليل، عشان هيك. طبعا هي صوت الاذان يسعد الله محلاه. الله اكبر والعزة. الله اكبر الله اكبر. شباب فكرونا داعش يا شباب، احلى شباب بالعالم. هي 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 هيك التكاسي عندنا، هيك شايفين محلاهم؟ شايفين حلوين زينا. تعال قرب عشان تبين صورتك. هي احلى سيارة بالحارة. سيارات عندنا حلوة، مرسيدس من 48 إلى 7000 سنة يا شباب. طبعا يا شباب لفحتونا انتو وبردتونا وما مش راضيين تجيبوا لنا اشتراكات. جيبون لسه لسه 25 اشتراك بزبطش. امشي تعال محمد، وين نروح؟ نصور معاهم. يلا والله كنت انا ناوي اليوم تعال نفرجيكم الجبل كمان، يلا عيش. كنت ناوي اليوم انزل على البلد عشان اورجيهم مناطق البلد، بس يعني ما فيش اشتراكات. هيا زن هيا زن هيو، تعال نروح عند يزن نشوف. طبعا لو في اشتراكات يا شباب الواحد بظبطكم، بس انت عم مش مساعدين، واحنا بردانين، وهيا زن بده يبرد معانا، مش مساعديننا بالمره ولا بشيء. هيا زن دخل وبده يجي كمان شوي، يلا روح. تعال نفرجيهم سيارة، هسه مش فاضي. تعال نفرجيهم سيارة ايمن وعم. اذا احنا نورجيهم سيارات، يلا امشي. هاي سيارة ايمن، يلا تدللوا انبسطوا. هاي احلى سيارة. هاي عم ايمن، هاي عم ايمن، هاي شايف كيف؟ هاي رحت، هذا مقطع جديد، رحت طبلت منسف. ورجعت وخلص الفيديو تاعنا. وبدي اقول لكم يا شباب لا تنسوا تشتركوا عندي بالقناة وتشاهدوا فيديوهاتي اول باول. هسه انت شاهدت الفيديو حط مشاهدة، بكون ممنونك كبير. مع السلامة، شكرا لكم حبايبي، bye.